المجازين عم برجع معكم بهالمقابلة الخاصة. حب وحنان. يكون واقف اليوم على مسرح الكوكاكولا أرينا، اللي هو من أهم مسارح الشرق الأوسط ببلد عظيم مثل الإمارات، مسؤولية كتير كبيرة، وكبار الفنانين بيعتلوا هم. أنا أكيد لأنه أنا هلأ عتلان هم، إن شاء الله بنكون قدها وبنعمل حفلة. عادة بحب دائما ضوي على فكرة إنه نحن كجيل جديد بنعبر عن الحب بطريقة كتير مختلفة، ما بنشبه اللي قبلنا، حتى لو منسيتنا مختلفة وكيف بنحكي عن حبنا. بالإضافة إنه عنا مشاكل كتير كبيرة وما بتمس بس منطقة جغرافية معينة، مشاكل جيل حرفيا، مثل اللجوء وأزمة الانتماء وبعض الأشياء النفسية اللي بنعانيها أثر هي الأشياء وإلى آخره. فبحب إني أنا أكون عم مثل هذا الجيل من هي النقطة.